السلام عليكم. السلام ورحمة الله. بخير اخويا. شحال داير التباس؟ خويا اخويا 900 ريال. ما تخليش لينا شي نص؟ لا، ما كنبيعوش النص حنا. وانا خاصني نص. ومالوش بغيتي سيكوكو؟ يلا خلي لنا وحده، يلا شحال؟ 900 ريال. يلا خلي شي وحده يطلع النهار ونجي نديها. غير العربون. السلام عليكم. السلام. هذا كي داير؟ توحش لنا، لاباس بخير؟ بخير شويه، بخير. كي داير زعما؟ الله يحفظك خويا. لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. اش بغيتي؟ واه سير شي عندنا واحد حاشاك واحد الدار. ولا نديروا واحد البريد ديال الراجل نتقداو نحن في العمرة شي يا صاحبي جيبوا كيف حاجة قلوب اللي كريدو. مالو؟ باغي نصباله. هذا خصك تعرف هذا. هو هذا. اشري لا شري. دابا راه غياخذ بالا. هرجع العربون. صافي تخلي لي بالا. لا. صافي هاك صاحبي. بسم الله، عطيني العربون. ما يضيقوش فيك الناس كما فيك الثقة. شو الرجال؟ شو الرجال؟ خلي الصرف عندك الرجل. ولا بغيت الطلب البعين. والله سيدي العمرة ديالك. بحال هادي. هاد العام كتسي. شري شري الله يسلمك. لضمير كامل لمربوط ديالو إذا حققوا الكتاب ديالو كيوجهوا المقاصد ليعطوه مصرع والمغروبة يحدث زينة في رجليه. كل شيء غلا السيد. لا حتى حاجة ما تحط على يدك، تحط يدك على العافية ما تحط على بياسس. نهار كبير هذا ولد حاجة. الله يحفظك ودي السنوات. كي داير الوليدات؟ كي داير لا. الخويا؟ كل شيء بخير الحمد لله. كلشي مزيان؟ كل شيء بخير. كي درت شوية لاباس؟ والحمد لله. حنا بغينا نشربوا معاك الكويزينات ونوضوا نتقداو خضيره، تعطلنا. وتراني انا كل السوق نقلب عليك، كنبغي نشرب معاك هاد الكاس ديالتي ونبركو شوية راك. تتصعب هذيك الايام ديال بكري. راه ولات زمان شطنا. ويا بدا السي نور الدين، راك عارف انت بنادم ولا يجري عليا نجري عليك، والله العظيم بنادم يجري ما يتلفت، راك انت عارف. واش تشرب بعد ويفرج الله. ايا بدا السي نور الدين. انت ما كلاتش ديال الشفنج قويتها، الشفنج كوبا ياكلو حتى الشفنج راه ولا غلا من اللحم. وترى الدقيق تزاد ودي السي نور الدين، توا هو السفنج راه كلشي ودي، خليه على الله خليه على الله. الماء والدقيق وتا هو غلا 400 الكيلو. كويس وعاد. واخا غالي راه مقرمل دوق دوق من هادي ما تكتيش منها. اش كتقول مقرمله؟ يا ودي ودي حياتي غندوز ايامك. هذا مول السفنج كيصرع السفنج تاع غليه جات معاه. العيد هذا. العيدي. عطاك بكري كنا الشفنج شنو 60 ريال كيلو. ويلي وكان. وانت ودي معاك الدراري. 80 ريال تعمر الخنشه. ويلي. قول لي الحاج تميم ما بانش ديالهم في القهوة. ما عرفت اخو الحاج تميم ما عندي بيه علاقة. ولد عمكم ما عندك فيه علاقة؟ اودي اش من ولد عمي، اش بيني وبينه؟ ولا قلت لك انا واحد القضية دوك السي نور الدين، عامين هادي ما ندويش معاه، كون كانوا هنا في القهوة ما تصيبنيش انا هنا. هذه ماشي الرجله هذه. علاش؟ بيناتكم الحيط بيناتكم 50 سنتيم وما تدويش مع ولد عمكم. وما ندويش معاه، لا. نكذب راجل عليك؟ الحاج واحد تامر، شوف الحاج تامر راجل خير. واحد ما تعرفوش. ما تقولش لي هاد الهضرة هذه، عائلة هذه. انا راه ولد عمي ونقول لك اش كاين. لا لا، هذه ماشي خدمات. المهم انا راه شي عامين ما ندويش معاه. اسمع لي السي الحاج تامر راجل خير نمره واحد. ما تبعش راجل بالسميه. والو. بالسميه ترى خاص يكون راجل معقول، ماشي حاجة صافي حاجة صافي. ولد حاد شرباتي واسكت، تراك راجل مزيان وحنا راه مصاحبين قدام، والدينا كانوا صحاب. الحاج تامي غنعيط عليه درك. اش كدير السي نور الدين؟ نعيط على الحاج. وما تعيطش لي، لا عيطتي لي هو النوض انا. تثبت شوية سيدي. ولا ما عنديش معاه. تو نعاد نقول لك الشيطان. عامين هادي ما ندويش معاه وانت جيتي بغيتي ما نتصالحش لك معاه. هذاك راه راجل مزيان ليكم مزيان لينا، راه الله عمرها دار. غادي نعيطوا عليه غتصالح حتى وياه، ولا غادي نقلب هاد السنيون ونزيد بحالي نفرقوا على صداع بك. ولد حاد جمع عطوي، تراك راجل مزيان. والله الا السي نور الدين لا حشمتينا، انا راه ما باغيش نشوف كمارته. درتينا وصافي، دركا اللي درتيها سيره اللي درتيها، مال انا راه ما بغيتش نشوف كمارته. ولد حاد واش هادشي كان في والديكم؟ نعاد الشيطان شوية وتهدن، والديكم كانوا ناس مزيانين. حتى ذاك وقت وهذا وقت السي نور الدين، راه هو السيد ما صدقش معايا ما مزيانش. هو بصالح راه ما بقاش، ولكن الحاج راه بعقله راه ماشي دري. وزيد الحاج تامي شفتو مع واحد السيد ما شكون هو؟ وي حرامي ديال ولد حادو. وناري ما عندكش معازيش. يلا سي نمشيو. الحاج تامر جا وجا مع واحد. يا الصباح لله صاحبي، انا راه ما نحملو لا هو داك راه خدام معايا، راه نعرفو ما نحملهمش بجوج. ياك خدام معاه مالو؟ ودي خدام بلاصتو الحاج في بلاصتو. صافي هادي درتها السي نور الدين. الحاج تامر كي داير اخويا؟ لاباس عليك ياك؟ هاني داير مع الصحة. طب مين معيط؟ داير ولدي الناس معيط علينا صاحبي. تهدر على الحاج تامر. واش تهدن؟ هو الحاج تامر. لا مهدنين ما حنا صار. راه حنا نعرفوا والديكم ووالدينا كانوا صحاب. يا ودي راه داكشي علاش باقي حنا شي كي عندنا. دابا كون حدا ترك لا فرق. كنت وجا وتحرك. اودي ما انت نور الدين مني معيط على هذا، راه ما خصكش تعيط عليا. تا انا موحش في كمارتك باغي نشوفك، كون نور الدين والله ما نتلاقى معاك هاد الصباح. الحاج تامر انا معيط عليكم باش نحيدوا هاد المشاكل اللي بيناتكم. المشاكل راه هو اللي كيقلب عليها. راه جينا نصلحوا بيناتكم وتحدى شوية زعما خويا صاحبي. مع اللي درتها السي نور الدين انا ما قلت كلمة، راك سمعتي واش قال. الله يهديكم. نور الدين وضرهم انا احسن منهم، علاش حاسديني؟ هذا راه مبرك حتى في القهوة، مرة ما كيجيش القهوة كاع ما كيريحش فيها. ما مولفش نبرك في القهوة، القهوة على غلاق برا ديالها باغي نبيع فيها انا البلاد. وراه معمرو لك السي نور الدين. اش معمر لي السي نور الدين؟ ها هو انا وياه سولت. واش نسوي راه باينة، انا معيط عليا نور الدين باينة هو اللي معمر هذه. على الهضرة اللي ما كنبغيوش السي نور الدين، انا والله الا غادي نمشي بحالي. تبرك ولد حاج تبرك صح. والله كون ما تا والله سيدي ما ترى نبغيش مزيان انا كاع تحمل في القهوة المشاكل كاع. ديالكم السي. تكون هنا تمشيتي. تما كنتم فتحتونا بالكم ورديتوني دري معاكم انا. اودي وترى اللحية اللي ديالو ورا اللحية شكون خلاك ديرها بحال هادو راه ما مالو؟ وتكرطت تفوت كريطه لهي. علاش؟ اودي هذا لا خاص الايمان يكون قوي. ترى الحاجة داس الحاجة انا راه نعرفو راجل مزيان. تما كوني تخفيف ما خاصك ترى داك دوز شحال دوزنا معاكم ما عمرنا شفنا فيك هادشي. وانا سياكت السي نور الدين سمعتيني قلت شي كلمة هو اللي كيحك عليا. بلاتي بلاتي نسولوا هذا الولد يقول لنا شكون اللي فيه الحق. سير سي. وقول وليدي كلمة الحق الله يرضي عليك، راك معاهم في القبيلة وكابر معاهم، قول كلمة الحق. وا السي نور الدين اش غنقول لك، سيد الحاج راه الله يعمرها دار وراه يتعاون مع الدراوش وتحدث اقول الله يعمرها دار اقوى خفيف شوية. وا وليدي راه هذه هي كلمة الحق. ونزيدك ثاني راه ديما نسيبو يسد في الطرقان، حتى ديك الكرمة اللي تودى تحته وتاكل من الكرموس راه ديال سيد الحاج. الكرمة سيد الحاج كان سيصاو فيها، الكرمة راه ديال الله مالها ديال الحاج. ودي اش غنقول لك، راه خدام معاه تعرفو غيقول الحق، راه باينة غيجي من جهته. اشوف اسيدي اجمعوا طوي وخلينا نشربوا كازيراتي وغادي نوضوا نتقداو خضيره لولادنا، ومن هنا غتنوضوا مصالحين ما تعاودوش الهضرة. بسم الله. كب لينا السي نور الدين كون صاحبنا الكاس ديالاتي عندك ما يطلع بان الكلمات كاع ما نجيو كاع. هو الحاج واشربوا اتاي الحاج وكل شفنج. هذا الحاج شربوا اتاي. اش غادي يقولوا عليكم قبيل اخرين ولا اش غادي نقول في قبيلتي، وهذا براني اش غادي يعاود على قبيلته. هي كاينه. راكم عديتوا في الفم والناس كتشرب بكم اتاي. كاينه. وتسلم على ولد عمك وعنده. كاينه، وغادي اللي مشى قبيلة اخرى يعاود علينا يقول هذا ولد عمو. انا ما نبغيش هادشي، ولكن هو كيدير معايا هذاك، انا ما نبغيش هادشي. ما وليتوا كل واحد داير عشتو بوحدو، راه كانت خايمة وحده. صافي السي الحاج. ما كاين باس الحاج، نوض نوض سلم عليه نوض. راه السيد ساري كيلاقي فينا، راه كيلاقي فينا ما يشفرق فينا، راه ولد عمنا. راه هادو من الرجال، سامح كريم. راه هادو من الرجال، كونوا رجاله. يلا سيدي راه شربنا نوضوا نتقداو على وليداتنا ونوضوا ندوروا شوية. بسم الله. نبغيكم تكونوا رجاله. يلا السي نور الدين الله يعاونك. يلا سيدي بسلامه، موعدنا نتلاقاو عند مالين البال.